وكلاء اللاعبين اللي دايرين مشكل كبير. صراحة ان هما اي مدرب تيجي فهما تيحاولوا يضغطوا عليه، والمشكل اللي هو كبير هو لما تيكون وكيل لاعب عنده خمسة ديال اللاعبين مع المنتخب، ومنهم اللي كيبغي. ومنهم اللي كيبغي الخمسة ديال اللاعبين كلهم يلعبوا، ولما يبغي ولا يفرض. ولما المدرب يلعب غير واحد ولا جوج ويحط لك ثلاثة اما عندك الاحتياط او لا برا الليستة. والمشكل اللي هو كبير هو لما تيكون وكيل لاعب عنده خمسة ديال اللاعبين مع المنتخب، ومن وكلاء اللاعبين اللي دايرين مشكل كبير. صراحة ان هما اي مدرب.